السلام عليكم ومرحبا بكم معايا والف مرحبا. كيف العاده فيديو جديد ووصفه جديده. ان شاء الله اليوم غادي نشارك معكم لي سيغار ديال الكفته اللي كيجيو لذاذين في المذاق. الطريقه ديالهم في التحضير سهله بزاف، ما كتاخذش الوقت نهائيا. كنتمنى هذا الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وندوزو للطريقه ديال التحضير ان شاء الله. اول حاجه غادي ناخذ طنجره بحال هكا. ما كي ملي كتكون عندي الكميه شويه كثيره كنبغي نخدم هكا في الطنجره فضل من المقله. كتحركي فيها على خاطرك. غادي ناخذ درت شويه زيت البلديه، درت تقريبا حبه ديال البصله كبيره، نتوما عارفين البصله ملي غتنزل غتقلال. غادي نزيد هنا جوج ضريصات حتى لثلاثه ديال الثومه اللي حكيتهم. اللي عنده الثوم بودره يديرو. المهم غادي نحرك هنا حتى تهبط ليا البصله حتى تنزل شويه. عاد غادي نزيد الفلفله انا ما بغيتهاش تنزل بزاف، بغيتها شويه تبقى واقفه. صافي هنا من بعد ما نزلات البصله كتولي على هذا الشكل هذا. تخيلوا معايا الطريقه فاش كتكوني بعدا كتخدمي في الطنجره احسن من المقله بصح. كتاخدي راحتك وما كتبقاش الحشوه كل مره كتشتت لك هكا، كل مره كطيحيها هكا. المهم زوينه في الخدمه. هنا زدت شويه الفلفله حمراء وشويه خضراء، واللي عنده الصفراء حتى هي يزيدها. غادي نحرك هنا واحد شويه. من بعد غادا نزيد هنا عندي كيلو ديال الكفته. هنا عندي كيلو ديال الكفته نيشان، واللي بغى يدير قل يديرها واللي بغى يدير كتر يديرها، اللي بغى شي حاجه كيديرها. المهم غادا ندير انا هنا كيلو كامل. صافي وغادا نبقى بحال نهرسها هكا بيديا وانا كنضرب باش ما تبقاش غليظه، باش تفرتت مزيان. نبقى نحرك، ما غاديش نزيد العطريه دابا باش ما تحرقليش. هنا من بعد ما فرتتها مزيان بديك الملعقه خشبيه، عندي هنا الزيتون مقطع، قطعته رقيق، قطعته رقيق مزيان. غادا نزيد هنا معلقه صغيره ديال التحميره. نتوما عارفين هاد الحشوات بحال هادو كيبغيو الفلفل الاحمر. غادا نزيد هنا شويه السكينجبير ضروري في هاد الحشوه هادي، كيعطيها واحد اللذه وكيتواتى مع الكفته. غادا نزيد شويه الابزار. غادا نزيد شويه ديال الملحه، وغاديش نكتر. عندي هنا شويه ديال الهريسه، حتى الهريسه كتعطي واحد المذاق زوين. وعندي هنا القزبر ومعدنوس واحد شويه، واللي بغى اللي ما كيعجبوش القزبر يقدر يدير غير المعدنوس بوحدو. غنحرك مزيان حتى ينسجم ليا ديك الحشوه مع العطريه. وغادي نخليها تشحر شويه. عاد غادا نزيد صوص ديال الصوجا، تقريبا عندي هنا 2 معالق كبارين. انا عندي هاد صوص الصوجا ثقيله شويه، داكشي علاش ما غاديش نكثر منها. صافي غادا نحرك مزيان حتى وكان ينسجموا العناصر مع بعضياتهم. فعلا كتجي حشوه لذيذه. هانتوما كيف كتشوفوا نخليها تنشف شويه من الماء، وغادا نزيد عليها الشعريه الصينيه اللي قطعتها واحد شويه. انا ما كتعجبنيش الشعريه مقطعه بزاف، ضروري كنخليها طويله واحد شويه. وكنحرك مزيان حتى هي تشرب لينا ديك العطريه وتخلط ليا مع هاد المكونات. صافي شتي الخدمه ديال الطنجره في صراحه راحه والله العظيم الا راحه. هنا غادا نبقى نحرك مزيان حتى وكان توجد. هنا من بعد ما وجدات شوفوا كيفاش كتولي الحشوه، كتجي غزاله، كتولي شاربه، كتخلي اهم حاجه هي ما نخليوش فيها الماء، لان داك الماء يقدر يقطع لينا الورقه، يقدر يطلق ويقطع لينا الورقه. شوفوا الفلفله كيفاش بقات واقفه، والزيتون كيبان بحال الفلفله الصفراء، هو راه زيتون ولكن كيبان صفيفر عاطي اللون حتى هو. صافي هنا خديت الحشوه درتها في الطبسيل وخليتها بردات مزيان. عندي هنا الفرماج ديال لي ساندويتش مربعات، غادي نقطعو شرائح طوالين بحال هذا الشكل. غادا نحل بزاف باش ما نبقاش كل مره نحل وحده
هذا غادي نحل في خطره ونقطعهم في خطره، ولا خاصني راني غادي نزيد كيجي حتى هو بنين، حتى هو كيعطي واحد المذاق ديالو. بالنسبه للورقه عندي هنا قسمتها على جوج. انا هنا بالنسبه للحشوه كيلو ديال الكفته مع هذا القياس هذا تقريبا استعملت كيلو الا ربع ديال الورقه، كيلو الا ربع ديال الورقه. قطعت الورقه على جوج، سرحتها بهذا الشكل، درت فيها شويه ديال الحشوه ودرت فوقها الفرماج. غادا نطويها بهذا الشكل هذا ونحاول نزير باش ما تجينيش السيجار محلول. وغادا نلصق بالطحين والماء كيف العاده. وها السيجار ديالي واجد، شوفوا كيفاش كيجي متقون ومجموع من الجنيبات وفي نفس الوقت مزير شويه. اهم حاجه قلت لكم الحشوه ما نخليوش فيها الماء باش ما تقطعش لينا الورقه. ناخذ طريف ديال الفرماج ونطوي. خديت بعدا واحد البلاطو باش نست فيه لي سيجار ديالي ونطوي بهذه الطريقه. نحاول نشد من هذا الشكل باش من هذه الجهه من التحت باش تجيني البريوه مقاده ومزيره. صافي غادي ندهن بالماء والدقيق ونسدها، وها هي واجده. غادي نشارك معكم واحده اخرى. غادي ندير واحد شويه ديال الفرماج، اللي بغى يدير الفرماج احمر يديرو، كل ولكم الاختيار ولا كيف كيقولوا ليها. المهم غادي ندهن بشويه الطحين والماء وغادا نسد بهذه الطريقه. غادا نجبد القياس الورقه، نجبد غير بالقياس باش ما تنشفش. كنبغي نشارك معكم هكا ونطول شويه الفيديو باش اللي مبتدئه تستافد معنا. علاش لا؟ نسد بهذه الطريقه ونزير الورقه ديالي باش السيجار يجيني مقاد. وها هي موجوده. كنتمنى ان شاء الله تتبعوا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا طريقه الاحتفاظ اللي كندير انا. كله عنده طريقته الخاصه. غادي نطوي بهذا الشكل ونسد بالدقيق. صراحه لي سيجار كيجيو ساهلين حسن من البريوات دغيا كيتطواو. هنا من بعد ما ساليتهم ستفتهم في البلاطو بحال هكا. وغادا ندوز دابا نوريكم الطريقه كيفاش غادا نحتفظ بهم. فقط الخدمه تكون منظمه شويه وتكون مزيانه باش الواحد كيخدم وهو فراحته. كاين اللي كيبغي يحتفظ بهم في البواطه وكاين اللي كيبغي يديرهم في البلاستيكات. انا كنفضل بلاستيك غذائي صراحه احسن حاجه. كنفرقهم على هذا الشكل. ها نتوما كيف كتشوفوا معايا كنعمر البلاستيك الجهد اللي غادي فين تطوى لي عاود البلاستيكه ونسدها. صافي كنسدهم بحال هكا ونطوي عليهم الميكا بحال هكا وكنديرهم في الكونجيلاتور. كنخليهم حتى كنبغي كنحتاجهم وكنجبدهم. انا ملي كنبغي نطيبهم كندهنهم بالزيت وكندخلهم الفران وكنطيبهم كيجيو محمرين وزويونين. ها نتوما القياس اللي عطاتني ديك الكيلو ديال الكفته عطاتني هذا القياس هذا. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم ودعموني باللايك والتعليق واشتراك في القناه. تبارك الله عليكم، بصحه وراحه. الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.